إذا في ناس بتتجاهلك مرات وبتطنشك، أنت كمان بدك تطنشهم. يعني بدك تشتغل على الوعي الموقفي عندك، بدك تركز على طاقتك وتشوف إذا هيدا الموقف عن جد يستحق إنك أنت تعطيه كل هيدي الأهمية البالغة. بمعنى يعني إذا أصحابك شي مرة طلعوا وما خبروك، اتركهم، هن أكيد بحبوك بس هيدا من حقهم. إذا زميلتك نقلت على قسم آخر، اتركيها، هي من حقها تتغير وتتطور. إذا جارك نسي عيد ميلادك، ما بالضروري يعني هو ما بحبك، وهيدا الشيء ما بينقص من عمرك نهار، عقبال 100. إذا أمك ما ردت عليكي بنفس اللحظة على رسالتك، بتكون مشغولة، اتركيها. عطي الناس مجال، عطي الناس مساحة، وخذ المساحة اللي أنت بدك إياها. لا تركز على أحلامك، على أهدافك، على نجاحك. الحياة بتلبق لك، عيش وانبسط، اتركهم وركز على حالك.